السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يقول سيدنا المسيح الموعود عليه السلام في موضع مسلطا الضوء على تضحيات صحابة النبي صلى الله عليه وسلم ومكانتهم السامية ومقامهم العالي وفوزهم بإنعامات الله تعالى عليهم. انظروا كيف أن أبا بكر الصديق رضي الله عنه قد أعطى كل ممتلكاته في سبيل الله ولبس المسوح. فلنرى ماذا وهب الله له مقابل ذلك. فقد جعله ملك العرب كلهم، وعلى يده أحيا الإسلام من جديد، ومكنه من الانتصار على العرب المرتدين، ورزقه ما لم يكن في حسبان أحد. باختصار، إن إخلاصهم وصدقهم وخلقهم قدوة يحتذى بها لكل مسلم. إن حياة الصحابة كانت رائعة لدرجة لا نجد مثيلها حتى في حياة أي نبي. الحقيقة أن الإنسان ما دام لا يأتي ربه متخليا عن جميع أمانيه وغاياته فلا ينال شيئا، بل يضر نفسه. أما إذا تخلى عن جميع الأهواء والأماني وجاء ربه صفر اليدين وقلب نقي، فالله تعالى يرزقه ويرشده ويمسك بيده. لكن الشرط أن يكون مستعدا لمواجهة الموت ويتحمل الذلة والهلاك في سبيله. ألا إن الدنيا فانية، فلا أحد يعيش فيها للأبد، ولا يجد لذتها ومتعتها إلا الذين يتركونها من أجل الله. ولذلك فإن الذي يتقرب إلى الله فإنه تعالى ينشر قبوله في الدنيا. وهذا نفس القبول الذي يستميت أهل الدنيا من أجله، حتى ينالوا أي لقب أو ينالوا كرسيا في بلاط أو تسجل أسماؤهم ضمن الذين يعطى لهم الكرسي. باختصار، تعطى جميع أنواع الاحترام المادي، ويرسخ في قلب كل واحد العظمة والقبول للذين يستعدون لترك كل شيء في سبيل الله.
وليس ذلك فحسب، بل يتركونها عمليا. باختصار، إن الذين يتركون من أجل الله يعطى لهم كل شيء. حين كان حضرته جالسا في مجلسه ويتكلم عن هذا الموضوع، قد ذكر في رواية أخرى في موضع آخر كالتالي، حيث قال: معلوم أن الذي يخسر مثقال ذرة من أجل الحكومات المادية ينال أجرا، أي أنكم تلاحظون في الدنيا أنكم حين تقدمون وتنجزون شيئا من أجل الحكام تكسبون المكافأة، أفلا يجد الذي يخسر شيئا من أجل الله أجرا؟ أردف حضرته قائلا: ولا يموتون قبل أن ينالوا 10 أضعاف ما أعطوه في سبيل الله. إن الله لا يبقي عنده دين أحد، لكن المؤسف أن الذين يتقبلون هذه الأمور ويطلعون على حقيقتها قليلون جدا. إننا نلاحظ نماذج صدق هؤلاء المخلصين ووفائهم وإخلاصهم بشأن يحير الإنسان. فقد غيرت القوة القدسية للنبي صلى الله عليه وسلم اتجاهات حبهم، حيث كانوا قبل الإسلام يحبون أشياء، وبعد الإسلام بدأوا يحبون أمورا أخرى. فقد حولهم من الدنيا إلى الله، بل قد رفع معايير ذلك الحب ووهب له سموا ورفعة لم يسبق لها نظير في الماضي. فبأي جمال ذكر سيدنا المسيح الموعود عليه السلام مثال هذا العلو والسمو، فقد قال: لا يوجد مثال لحبهم وتضحيتهم في الأنبياء السابقين أيضا. أما أتباع الأنبياء فحدث ولا حرج. فقد كانت حالتهم أحط كثيرا من الصحابة، فكان الصحابة قد تطهروا من أهوائهم النفسانية كلها، فكانوا أنقياء القلوب ومخلصين لله تعالى، وكانوا يعيشون ابتغاء رضوان الله فقط. وحين يحرز الإنسان هذه الدرجة، فإن الله تعالى هو الآخر يكرمه إكراما بدون حساب. ونلاحظ ذلك في حياة الصحابة رضوان الله عليهم. والآن أقدم لكم بعض الأحداث من حياة الصحابة رضوان الله عليهم، كيف أخضعوا نفوسهم لله، وما هي النماذج التي أبدوها. كان سيدنا عباد بن بشر من الأنصار، فقد استشهد في عز الشباب، حيث كان عمره 35 سنة فقط. تقول السيدة عائشة رضي الله عنها في بيان عبادته وتلاوته للقرآن الكريم: عن عائشة: تهجد النبي صلى الله عليه وسلم في بيته. ومعلوم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يستيقظ مبكرا جدا للتهجد، فسمع صوت عباد يصلي في المسجد، فقال: يا عائشة، أصوت عباد هذا؟ قلت: نعم. قال: اللهم ارحم عبادا. كم كانوا سعداء أولئك الذين كانوا يبيتون عابدين وقارئين القرآن الكريم، وبذلك يكسبون دعوات النبي صلى الله عليه وسلم مباشرة.
فكانوا يقومون ليلا ويدعون الله لينالوا رضوانه ورحمته. فكان عباد واثقا بناء على رؤيا رآها بأنه سينال درجة الشهادة. فعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال لي عباد: إنه قد انشقت السماء ودخلت فيها ثم عادت كما كانت. وبناء على هذه الرؤيا كان يقول إنه موقن بأن الله تعالى سيهب له الشهادة. فتحققت رؤياه هذه في حرب اليمامة التي استشهد فيها وهو يقاتل بكل شجاعة. ولكن كتيبته التي كان فيها الجميع من الأنصار انتصرت على الكفار. قال أبو سعيد رضي الله عنه: لم يكن وجهه يعرف بسبب جروح السيوف، فعرف جثمانه من علامة في جسده. ثم يخبرنا التاريخ عن صحابي آخر كان اسمه حرام بن ملحان. كان هذا الصحابي نشيطا جدا في تعليم الشباب والآخرين القرآن وفي خدمة الفقراء وأصحاب الصفة. حين قدم وفد من بني عامر وطلبوا من الرسول صلى الله عليه وسلم أن يرسل إليهم بعض أصحابه للتبليغ ليعرفوا الإسلام ويسلموا، وكانت نيتهم سيئة ولكنهم طلبوا ذلك. ولما كانوا غير جديرين بالثقة قال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني أخشى أن تسيئوا للذين أبعثهم إليكم. قال رئيسهم: أنا لهم جار وهم في أماني. فبعث النبي صلى الله عليه وسلم وفدا إلى بني عامر وجعل حرام بن ملحان أميرهم. وحين وصل الوفد شعر حرام بارتياب لأن تصرفاتهم كانت مريبة، وكان يبدو من بعيد أن نيتهم ليست صالحة. فقال لأصحابه: لا بد من الحيطة والحذر، فلا ينبغي أن نتقدم جميعنا، لأنهم لو أحاطوا بنا جميعا تمكنوا منا في وقت واحد. لذلك عليكم أن تبقوا هنا، سأذهب أنا مع شخص واحد، فلو عاملونا بشكل صحيح تقدمتم، ولو أساءوا إلينا قررتم بحسب الظروف، فإما أن تعودوا أو تحاربوهم أو تبقوا هنا. فحين تقدم إليهم حرام بن ملحان وصاحبه، أومأ رئيس بني عامر إلى شخص فطعن حرام بن ملحان برمح من خلفه، ففار الدم من عنقه، فأخذ حرام بن ملحان الدم بيده وقال: فزت ورب الكعبة. ثم قتلوا صاحبه أيضا. ثم هاجموا بقية الوفد وقتلوهم جميعا ما عدا شخص أو شخصين نجوا.
حين كانوا يقتلون ظلما وخداعا دعوا: اللهم تقبل منا تضحياتنا هذه وبلغ عنا نبينا، لأنه ليس لدينا سبيل لتبليغه. فبلغ جبريل عليه السلام النبي صلى الله عليه وسلم سلاما عن أولئك الصحابة، وأخبره بحالاتهم وشهادتهم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأصحابه: إن إخوانكم قد قتلوا جميعا، وكانوا 70 كما أخبرت. وكان صلى الله عليه وسلم حزينا جدا لمقتلهم، فدعا صلى الله عليه وسلم 30 يوما على تلك القبائل: اللهم عاقب الذين قاموا منهم بهذا الظلم. وسمى النبي صلى الله عليه وسلم هذه الشهادات شهادات عظيمة. قال المسيح الموعود عليه السلام في مناسبة وهو يذكر هذا الحب وهذه التضحية العظيمة من أجل الدين: إن الحب لشيء يجعل المرء يقوم بكل شيء. حين يعشق أحد شخصا فما الذي لا يفعله للمعشوق؟ ثم ضرب حضرته عليه السلام مثالا لأهل الدنيا أن امرأة عشقت شخصا، فكان الناس يجرونها ويلحقون بها أنواع التعذيب، وكانت تضرب ولكنها كانت تقول: أشعر بلذة. إن كان المرء يشعر بمتعة في تحمل المصائب والمشاكل من أجل الحب الزائف والعشق الذي يظهر صورة الفسق والفجور، فتخيلوا أن الذي يعشق ربه ويتمنى أن يفدي نفسه على عتبة الله إلى أي مدى يمكن أن ينال متعة في المصائب والمشاكل. قال عليه السلام: انظروا إلى حالة الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين، كم من إيذاءات واجهوها في مكة، أخذ بعضهم وأصيبوا بأنواع التعذيب والعقاب. ليس الرجال فقط، بل بعض النساء المسلمات أيضا تحملن المشاق لدرجة يقشعر البدن من تصورها. لو وقفوا مع أهل مكة لأكرمهم أهل مكة جدا في ذلك الوقت، لأنهم كانوا أقرباءهم، ولكن ما الذي ثبتهم على الحق في طوفان المصائب والمشاكل؟ إنما كان ذلك ينبوع اللذة والسرور الذي كان يتدفق في صدورهم نتيجة حبهم للحق. ثم بين حضرته عليه السلام مثال واقعة وقال: ورد عن صحابي أنه حين قطعت يده قال: أتوضأ. وورد في النهاية أنه حين قطع رأسه قال: أسجد. ولقي ربه وهو يدعو: اللهم بلغ النبي صلى الله عليه وسلم. عندها كان النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة، فجاءه جبريل عليه السلام وألقى عليه السلام، فرد عليه النبي صلى الله عليه وسلم بالسلام، فأخبره بخبرهم. باختصار، فبعد المتعة التي ينالها المرء من عند الله تعالى في المصائب، يرضى المؤمن أن يداس ويقتل كالدودة، كما قال هذا الصحابي: فزت ورب الكعبة. وبلغ ذروة العشق، فيقول المسيح الموعود عليه السلام: تهون على المؤمن أشد المصائب. الواقع أن علامة المؤمن إنما هي أنه يظل جاهزا للقتل. كذلك لو قيل للمؤمن أن يختار بين التنصير والقتل، فعلينا أن ننظر الصوت الذي ينبع من قلبه.
وما إذا كان يرضى بتقديم رقبته للقتل أم يفضل التنصر على القتل؟ فلو آثر القتل على التنصر فهو مؤمن حقا، وإلا فهو كافر. باختصار، إن المصائب التي تحل بالمؤمنين توجد فيها لذة خفية، وإلا فكيف قضى الأنبياء مدة طويلة في المصائب إن لم يجدوا فيها متعة ولذة؟ هذه أمثلة الصحابة الذين نفخت فيهم القوة القدسية للنبي صلى الله عليه وسلم، بحيث قالوا في آخر لحظاتهم أيضا: فزت ورب الكعبة، أي فزت بوصال ربي، كما سمعنا في قصة هذا الصحابي. غير أنه يجب أن يكون واضحا أن هؤلاء القوم كانوا يعملون الصالحات، وكانوا يتحملون الظلم مقدمين التضحيات في سبيل الله، وليس أنهم كانوا يظلمون الآخرين ويقتلون ظالمين، ومع ذلك يقولون: لو قتلنا فلانا أو فلانا ومتنا حزنا درجة الشهادة أو سندخل الجنة، كما يفعل أفراد بعض التنظيمات. لم يكن الصحابة كهؤلاء، كانوا يحاربون الظلم ولم يكونوا ينشرون الظلم. ثم ورد عن صحابي آخر اسمه عبد الله بن عمرو الأنصاري أنه قال لابنه وهو يخرج إلى غزوة أحد: يا بني، سوف أكون أول من يستشهد. لعله قال ذلك بناء على رؤيا رآها، أو أن الله تعالى أخبره. ثم أوصى ابنه وقال: عليك برعاية أخواتك، وقد اقترضت من يهودي قرضا فادفعه له من ثمار نخلي. انظروا إلى مستوى حب الصحابة لله تعالى وتقواهم وطهارتهم وأدائهم للحقوق. كان هذا الصحابي يخرج إلى الحرب، لكنه لا يقلق على نفسه، بل يفرح أنه سيكون أول الشهداء فيها، ولا يفكر أن له بنات شابات لهن عليه حقوقا لا بد من أدائها. إنما توكل على الله بشأن أداء حقوقهن، فأوصى ابنه قائلا: عليك أداء هذه الحقوق بصفتك الكبير في البيت، وعليك رعاية أخواتك. ثم كان قلقا على ما عليه من دين اليهودي، لكنه لم يقل لابنه أن يدفع لليهودي دينه من عنده، بل قال: لن يكون عليك أي ثقل في التسديد، بل سيدر علي بستاني، فأوصيك بأداء واجبي هذا عني. فأداء الدين حكم هام من أحكام الإسلام، فأوجه نظرك إلى العمل به. سترثني في مالي وعقاري بعد دفع الدين عني، لأن الحكم الأول هو دفع الدين عن الميت. أما وكيف تقبل الله من عبد الله استشهاده وتضحيته، فقد ورد أن النبي صلى الله عليه وسلم لما رأى ابن عبد الله حزينا عزاه وقال: تعال أخبرك بما يسرك. إن الله تعالى أجلس أباك أمامه وكلمه كفاحا، فقال: يا عبدي، تمنى أعطك. فقال عبد الله: يا رب، كيف أتمنى وأنا لم أؤدي حق العبادة كما ينبغي؟ وقد قال هذا رغم العبادات والتضحيات. فآتني بما تؤتيني بمحض رحمتك وفضلك. ليس عندي أمنية يا رب إلا أن تحييني فأحارب العدو مع نبيك فأقتل ثانية. فقال الله:
إني قضيت أن الذين يموتون مرة لا يرجعون إلى الدنيا ثانية، فلن أحقق أمنيتك هذه، غير أنك ستنال درجة الشهيد حتما. ونقرأ عن حماس الصحابي عمرو بن الجموح للتضحية والاستشهاد. كان أعرج شديد العرج، فلم يسمح له أبناؤه بالخروج في غزوة بدر بسبب مرضه. ولما اجتمع الكافرون لمحاربة المسلمين في غزوة أحد، قال لأبنائه: سأشترك في الجهاد هذه المرة، ولن أطيعكم مهما فعلتم. ثم جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إن أبنائي هؤلاء يمنعونني من الخروج معك بسبب عرجي، والله إني لأرجو أن أشترك في الجهاد، وإني لأرجو الله تعالى أن يحقق أمنيتي القلبية ويرزقني الشهادة، فأدخل الجنة بسبب عرجي. قال النبي صلى الله عليه وسلم بأن الجهاد ليس واجبا عليك بسبب عرجك، ولكن إذا كانت هذه هي أمنيتك فلا بأس. ثم قال صلى الله عليه وسلم لأبنائه ألا يمنعوه، فاشترك عمرو في الغزوة وأخذ يدعو الله تعالى: اللهم ارزقني الشهادة ولا تردني إلى أهلي خائبا. فتحققت أمنيته هذه، فاستشهد في ساحة أحد. كان هؤلاء الصحابة قد قطعوا شوطا كبيرا في الإيمان واليقين. خذوا واقعة أي صحابي فستجدون أنه كان نموذجا للإخلاص والوفاء، وكان مستعدا في كل حين وآن للتضحية بحياته. هناك صحابي آخر وهو أبو طلحة الأنصاري، الذي كان رجلا راميا شديد النزع، وقد أرى قدرته ومهارته في الرمي في غزوة بدر. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يقول: أنثروا النبل لأبي طلحة، وذلك لأنه كان يرمي بسرعة قصوى، وكان صائب الهدف، وحظي بشرف عظيم يوم أحد، حيث كان يصور نفسه حول النبي صلى الله عليه وسلم. كان طلحة رضي الله عنه قد وقى بيده رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما أبو طلحة فكان أنصاريا، وحظي بشرف الوقوف بكل شجاعة أمام النبي صلى الله عليه وسلم ليقيه سهام العدو. وكان يفضل الوصول إلى أماكن خطرة أثناء القتال دون وجل أو خوف، من أجل محاربة العدو الذي جاء للقضاء على الإسلام. كما أنه رضي الله عنه كان يقاتل لإقامة الأمن والسلام. وكما قلت بأن هؤلاء الصحابة لم يخوضوا في الحروب من أجل ممارسة الظلم، بل عندما هاجمهم العدو فلم يجبنوا، بل أروا نماذج الشجاعة والبسالة، وسخروا جل كفاءاتهم ابتغاء لمرضاة الله تعالى.
يقول المسيح الموعود عليه السلام: إن ما يكشف من الله يتحقق حتما، أما الأسباب فلا قيمة لها. يقول الله تعالى بأنكم إذا خرجتم في سبيلي فستجدون مراغما كثيرا، فالذي يخطو خطوة بصحة النية يرافقه الله، بل يزول مرض الإنسان إذا كان مريضا. انظروا إلى الصحابة الكرام رضي الله عنهم، ففي قدوتهم نظير جميع الأنبياء. إنما يحب الله الأعمال فقط، فقد قدم الصحابة حياتهم تضحية كالأغنام، ومثالهم أن نظام الأنبياء كان جاريا من آدم عليه السلام، أي أن شكل النبوة وعظمتها كانت جارية بصورة ظاهرة في تاريخ ديننا منذ آدم عليه السلام. ولكن الصحابة جلوه ولمعوه، أي لم يظهروا مكانته العلمية، بل جلوا حقيقتها بأعمالهم، وكأنهم أخبروا بأعمالهم ما الذي يسمى الصدق والوفاء. أما عيسى فحدث ولا حرج، إذ لم يبع أحد موسى عليه السلام، بينما حواريو عيسى قد باعوه مقابل 30 درهما. ويثبت من القرآن الكريم أن الحواريين كانوا يشكون في صدق عيسى عليه السلام، ولذا طلبوا المائدة وقالوا: ونعلم أن قد صدقتنا. فمن هنا يستنتج أنهم قبل نزول المائدة لم يرتقوا إلى حالة نعلم. يقول عليه السلام عن الصحابة: لا يوجد نظير للاضطرابات التي عاشوها، أي الصحابة، ولكنهم كانوا زمرة عظيمة تجدر بالإجلال والاتباع. كانت قلوبهم تفيض يقينا، فعندما ينشأ اليقين لدى المرء يحب أولا أن يدفع المال، فلما يزداد يقينا يستعد لفداء نفسه أيضا في سبيل الله تعالى. كان يقينهم هذا يزداد كل حين وآن بسبب القوة القدسية للنبي صلى الله عليه وسلم، وكانت الأمور اليومية لهؤلاء الصحابة تظهر مشاهد عجيبة لمحبة النبي صلى الله عليه وسلم، وكانوا يسعون جاهدين ليجدوا فرصة لإظهار حبهم للنبي صلى الله عليه وسلم. لقد ورد عن عبد الله بن عمرو أنه كان يفكر دائما في إظهار حبه للنبي صلى الله عليه وسلم في الظروف العادية أيضا. فقد ورد في الرواية أنه أرسل إلى النبي صلى الله عليه وسلم مع ابنه جابر شيئا حلوا صنع في بيته، فلما رجع جابر إلى البيت سأله عمرو: هل قال لك رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا؟ فقال: نعم. قال صلى الله عليه وسلم: ما هذا يا جابر؟ ألحم ذا؟ فقال عبد الله بن عمرو: عسى أن يكون رسول الله صلى الله عليه وسلم قد اشتهى اللحم، فقام إلى داجن له فذبحها، ثم أمر بها فشويت، ثم أرسلها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فدعا النبي صلى الله عليه وسلم له ولعائلته. لقد واجه الصحابة صعوبات كثيرة في تبليغ الدعوة لأقربائهم، فإن أسلم الابن فقد واجه مشاكل كثيرة لأن والده لم يسلم معه، وإن أسلم ضعيف في العائلة رجلا كان أم امرأة فكان يواجه اضطهادا أو نفورا من قبل الأقارب الأقوياء. لقد بايع عمرو بن جموح قبل والده الذي كان مشركا، فلما رأى أن والده لا يدرك حقيقة معتقده اتخذ لإفهامه طريقا، بحيث أخذ صنمه
الذي كان والده قد وضعه في البيت بعد تزيينه وتجميله، فطرحه في حفرة يطرح الناس فيها فضلاتهم. فبحث عنه عمرو بن الجموح مرة أخرى، جاء به إلى بيته وهو يتوعد من فعل به ذلك. فعل ابنه مع صنم أبيه في اليوم التالي أيضا ما فعله من قبل، فكان عمرو يجد الصنم ملقا في حفرة. وذات يوم غسله عمرو بن الجموح، زينه ووضع سيفا في رقبة صنمه، وقال له: إني لا أعلم من يفعل بك هذا، فإن كنت تستطيع الدفاع عن نفسك فهذا السيف معك فافعل. غاب الصنم في اليوم التالي أيضا، حتى وجد بعد البحث في حفرة ملقا برقبة كلب ميت. ففكر عمرو أن الصنم الذي اتخذته إلها لا يستطيع أن يدافع عن نفسه، فكيف يدافع عني؟ فقال مخاطبا إياه: لو كنت إلها صادقا لما كنت معلقا في رقبة كلب. فحمد الله تعالى الرزاق والعادل وأثنى عليه. يقول الراوي أن عمرو بن الجموح كان آخر الأنصار إسلاما. إن أسلوب حب النبي صلى الله عليه وسلم لأصحابه أدى إلى خلق علاقتهم بالله تعالى ونتيجة قوته القدسية. وإضافة إلى ذلك، كان الله تعالى ينزل أفضاله عليهم مباشرة أحيانا أو بواسطة النبي صلى الله عليه وسلم. وإن ذكر ذلك أيضا يوحي بمكانة الصحابة رضوان الله عليهم. كان أبي بن كعب رضي الله عنه أيضا يحتل مكانة سامية من حيث العلاقة بالله تعالى. فقد ورد في رواية أن نبي الله صلى الله عليه وسلم قال لأبي بن كعب: إن الله أمرني أن أقرئك القرآن. قال: أالله سماني لك؟ قال: نعم. قال: وقد ذكرت عند رب العالمين؟ قال: نعم. فذرفت عيناه. فقرأ النبي صلى الله عليه وسلم عليه: ألم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب، أي قرأ عليه سورة البينة. وقد حدث بعد ذلك أن قال أحد لأبي بن كعب رضي الله عنه ما مفاده: لعلك فرحت كثيرا بسماع هذا الكلام. فقال: ما دام الله تعالى قد قال أن نفرح بالنظر إلى أفضال الله تعالى ورحمته، فكيف لا أفرح؟ كان أبي بن كعب رضي الله عنه يملك فهما عميقا للقرآن الكريم. وسأله النبي صلى الله عليه وسلم ذات مرة، وقد ذكرت هذه الرواية قبل أسبوعين أو 3 أسابيع في إحدى خطبي، عن آية هي سيدة آي القرآن. فقال أبي في البداية: الله ورسوله أعلم. ثم قال بعد إصرار النبي صلى الله عليه وسلم على سؤاله: هي آية الكرسي. فسر النبي صلى الله عليه وسلم بذلك وقال ما معناه: بارك الله في علمك يا أبي، إن أعظم آية في القرآن الكريم هي آية الكرسي.
وقد ورد في رواية أن النبي صلى الله عليه وسلم دارس معه القرآن الكريم كله في العام الذي توفي فيه صلى الله عليه وسلم. كان رضي الله عنه يعلم الناس القرآن الكريم وتفسيره بإذن سيدنا عمر رضي الله عنه. هذه كانت سيرة الصحابة رضوان الله عليهم الذين ظلوا يتقدمون حتى بلغوا الكمال. يقول المسيح الموعود عليه السلام: من المعلوم أن التقدم يحصل تدريجيا، لذا فقد حصل في الصحابة أيضا تدريجيا، ولكن قلوب الأنبياء تكون مجبولة على المواساة. وأضف إلى ذلك أن نبينا الأكرم صلى الله عليه وسلم كان جامعا لجميع الكمالات، وكانت هذه المواساة قد بلغت فيه مبلغ الكمال، فكان يريد أن يبلغ الصحابة مبلغ الكمال، ولكن هذا العروج كان مقدرا في زمن معين، فقد وجد الصحابة ما لم يجده العالم قط، وشهدوا ما لم يشهده أحد. وقال عليه السلام أيضا عن الصحابة رضوان الله عليهم: لو أمعنا النظر في زمن الصحابة رضوان الله عليهم لتبين أنهم كانوا أناسا بسطاء، وكما يصبح الإناء نظيفا ونقيا نتيجة الصقل، كذلك كانت قلوبهم مضيئة بأنوار كلام الله تعالى، ونزيهة ونقية من صدأ كدورة النفس، فكانوا مصداقا قد أفلح من زكاها. ثم يقول عليه السلام: لقد أبدى الصحابة الصدق والإخلاص بحيث لم يتخلوا عن عبادة الأوثان والمخلوق فقط، إن التملق للناس والتوسل إليهم أيضا نوع من عبادتهم. لم يتخلوا عن عبادة الأوثان والمخلوق فقط، بل قد سلب منهم طلب الدنيا في الحقيقة، وبدأوا يرون الله تعالى، فكان كل واحد منهم فداء في سبيل الله تعالى بمنتهى النشاط والصدق، وكأن كل واحد منهم إبراهيم. إن النبي صلى الله عليه وسلم بمنزلة الجسم، وصحابته رضوان الله عليهم بمنزلة أعضائه. ندعو الله تعالى أن يوفقنا لإدراك مكانة الصحابة كما هو حقها، ويزيدنا إخلاصا ووفاء متأسين بأسوتهم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.